قلتي واحد النهار انك غير راضي عليها. وريني شي حاجه، شي story ولا شي فيديو. وكأن عندنا احساس انك الابن وانه يحاسب الام، هل فعلا حقيقي هذا؟ وريني شي حاجة فيها بحال هذا الشيء، انا غير راضي. كتبتي ستوريات وريهم ليا. كتقول على ان نسال لها التوبه، هي امراة مغربية حتى هي عاصية. شنو المشكل دابا؟ انت كتديري اغلاط طبعا. شنو نسميك الا قلت لك عاصية؟ غتقلقي؟ لا، كلنا عصاة. صافي، علاش؟ شنو المشكل الا قلت عاصية؟ كانوا تيشدوا الصورة ديالي والتصويره ديالها وانا باللحيه ولا هذه، وهي الوالدة كنعرف نادم، مراة مغربية عالم، كيشدوها كيقولوا الصفحات وداك الشيء، ام الداعية تبارك الله، يعني واحد داكشي ديال الحمامات، فهمتي؟ استهزاء واستفزاز. وشنو انا زعما الا ما يطلعش لي الدم زعما ما نتقلقش؟ علاش غادي تلاقيو هاد الصور داكشي الصفحات وداك الصفحات؟ راه كيديروا الخدمة ديال الابالسه قبيلة. هي كانت قالت في واحد التصريح ان حاسه انك زعما لا، هي الموقف ديالي، قالت الموقف ديالي، هي اللي قالت راه ولدي ما راضيش عليه، حيت انا كنقول لها الوالدة وكذا راه c'est normal، راه غنبقى شنو كتقول لها؟ ديري الحجاب مثلا ولا اعتزلي الفن؟ كتطلب منها الطلبة هاشم؟ لا، تنقول لها داك الشيء اللي يقولوا لاي واحد، الطريقة كيفاش علاقتي بها وهذه، كنهضروا على هذا الشيء. كتنصحها. وكنلقاها حتى هي قلبها سميتو دغيا كيمشي بنادم ما كيتعنتتش معاك وهذه، يعني ما كايناش شي علاقة ديال البوكس انا والام، هما كيشيطنوا العلاقة.